ايوا الكبيدات ديالي، جمعه مباركة اختي. البنات عيطات لي ماما قالت لي واش ندير لكم كسكسو ولا ندير لكم الحريره فطور رمضاني. قلت لها اختي بغينا كسكسو. اختي صافي، البارح شربنا الحريره، اليوم كسكسو. ويلي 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 ويلي، oh my God. وصافي اختي، انا ندوز من هنا. انا البلاصة اللي لقيت فيها الضو شاعل كندوز منها، ما فيها ما يتسنى اختي. الشمس، مالك مالك بشويه. المهم الكبيدات ديالي، عيط قلت لميمتي، قالت لي نخرج نتقدى. قلت لها ما تمحنيش ليا راسك الكبيده ديالي واختي والشمس عليك، انا اختي غنجي ونتقدى وندخل التقضيه في يدي. مشيت نتقدى اللي قسم الله، خضيره كاينه، دجاجه البنات كاينه، كلشي الحمد لله. غناخذ غير خضيره وكسكسو، وهي ما كاين، كاين كلشي، ما كاينش خضرة. قول لي كسكسو هي الخضره. غناخذ. ناري، علاش انا الطريق عامرة البنات؟ اويلي، واش انا دايزه من شي طريق فين؟ اويلي، مال هذا؟ ايه، جامع هنا. صافي، شوفي زعما راني دايزه من الطريق المختصرة، ساعات لقيت الطريق مسدوده، ماشي مسدودة مسدوده، ولكن الناس موقفين الطوموبيلات ديالهم في ال chantier، في وسط ال chantier. البنات، كاينه جامع هنايا، ولكن حاجة زوينة منين بعدا ماشي مشكل، منين موقفين الطوموبيلات على وديت باش يصليو في الجامع، حاجة مزيانه، بالعكس خصنا الفرحه. قلت لكم الكبيدات غنمشي نتقدى لميمتي لا قسم الله. مشى هي البنه البنات، والله الا مشى هي البينة يا اختي، البينة يا اختي، البينة البينة البينه. ايوا صافي، وغنمشي اختي. ما خدمتش البنات اليوم النهار كامل، ما كاين ما يدار. تقولوا لي باقي دابا يومين ديال رمضان ما كيخرج، تنقول لكم من 9 ديال الصباح، اقسم بالله حتى كورسه ديال 20 درهم ما هزاش، ضربتها في المازوت في الخوا. مشيت هبطت location، قادوا لي هاد المراية هادي. كنت غادي يغسلوا لي الطوموبيل، ولكن حتى المور الفطور عاد نمشي عندهم يغسلوا لي الطوموبيل. تقولوا لي واش انتيا اللي كاري لك الطوموبيل ما كيغسلوها؟ كنقول لك اه اختي، واختي عزيزه عليهم انايا، عادي. كنمشي نجلس معاهم، كنحرش مع الدراري داكشي. كاين ديك الوقيته ديال كنجلس معاهم كيغسلوا لي فيها الطوموبيل. ظريفين التعامل، الله يعمر لهم الدار الصراحه. دابا تا مور الفطور، ايوا وديك الساعة تنهبط هذا نهبط عندهم، ضرب عندهم شي دوره وفي نفس الوقت غسلوا لي الطوموبيل. كنقنط البنات، نتوما عارفين ما بقاو عندي لا صحابات لا والو. صاحبتي اللي عندي تاع قلبي حتى هي مسكينه كضرب في تماره. الا تلاقينا انا وياها في شي بلاصة وقفنا شي 2 دقائق بالطوموبيل ولا كاع الا كثرنا شي ربع ساعة صافي، فهمتي؟ هي مسكينه كتجري على طرف الخبز، الله يسهل عليها ويخلي لها ميمتها ويخلي لها والديها يا ربي وخواتاتها. ايوا صافي، كنقنط البنات، والله الا كنقنط كنقنط اختي. حتى صحابي ديال العام اللي داز، الدراري ديال رمضان ديال العام اللي داز، ما بقيناش كنتلاقاو بزاف، كل فين شدها. مازال العام اللي داز كنا كنخرجوا مورا الفطور، نمشيو للشبانات، نفطروا برا. دابا اختي بقات اختكم وحدانية وحدانية يا الميمه، وما عندي حد. وداك الشيء علاش اختي كنقنطوا، حق الله تماره والقنطه بجوج. تماره ما كايناش، داكشي علاش جاتني القنطه. ملي ما كتكون دابا الخدمة ما كنقنطش الصراحه، تبقاي خدامه كورسه مورا كورسه ما كتقنطيش. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات، وانتم معايا، وانا الكبيدات ديالي راه كنشارك معاكم النهار بنهار، وكنشارك معاكم الحاجة الخايبة والزوينه. ما فهمتش شي وحدينات علاش كيبقاو الكبيدات ديالي يقولوا لي كتشكاي علينا. اختي انا ما كنتشكاش عليكم، انا شي حاجة كنشارك معاكم، كنعاود ليكم، ماشي الا جاتك اختي بانني كنتشكى عليك من حقك انك ما تفرجيش فيا. الله يحسن العوان، كاين اللي طالع عليه المشاكل في راسو وداك الشيء، ولكن انا الكبيدات ديالي راني دايرة محتوى ديال حياتي. la police، الله ينجينا منكم. سمعتوا؟ انا دايرة محتوى ديال حياتي، يعني كنشارك معكم حاجات زوينة، باش صنداله كنشاركها معكم. فعلى اختي الا كيجيك بانني كنشكي عليك من حقك ما تفرجيش فيا، عادي جدا، ما نتقلق منك ما نزعف منك، زعما ما تنعرفكش انا اصلا. من حقك. اما باش تجي تبقاي زعما تكتبي لي جريدة وكتشكاي وكديري، انت ما كتشكاش عليك. حمو راه قاد بهمو، وانا قاد اختي بمسؤوليتي. ناري البوليس لا درت من هنا interdit. نمشي نيشان. حمو قاد بهمو الزينة ديالي وقاده بتمارتي. والربيع اختي الا جاني غالي راه انا خلصته عادي، وكون درتي 80 درهم غنشريه. وانا الا شاركت شي حاجة حيت كيبقاو فيا الناس اللي ما عندهمش، وكنعطي الاراء ديالي حتى انا وكنعاود. هادشي اللي كاين اختي. اما اختي نشكي عليك زعما غتعطيني الا شكيت عليك؟ تهلا يا اختي. ولا خفتي واقيلا شي حد يدبر عليا ولا شي حد يعاونني، ما يبقاش فيك الحال، ما تيعطيني حد. خالتي مسكينه الله يسهل صيفطات ليا من امريكا في الاول ديال رمضان، قديت لي قسم الله داك رزقي صيفطوا لي سيدي ربي حبيبي، وهي حنات فيا الله يجعل ربي يسهل عليها ويخلي لها وليداتها في هذا النهار. فعادي جدا. علاش اختي حنا مسلمين مني ما نعاونوش بعضياتنا؟ علاش؟ انا اختي راه بصح انا كنقولها ونعاودها، انت ما كتعجبكش الحال على هاد الهضرة كنقول شي وحدينات فهمتي ما تعجبهمش الحال على هاد الهضرة اللي تنقول. منين تنقول الا عاونوني ما فيها باس، حيت انا دايزه فيا. علاش اختي دايزه فيا؟ انا فعلا خدامه اختي، كنتقاتل كنجبدها فم الصباح، وانما كنبقى اختي واحد الانسانة مطلقه عندي وليد، كنتقاتل على والديا. الا كنت اختي بقى فيك الحال على الطوموبيل اللي صايقه راه كنضرب بها تمارة، راه ماشي صايقه كنتسالى بها ولا كنخسر فيها الفلوس. راه نهار واحد الا ما دخلتش فلوسها بحال اليوم او بحال البارح وبحال البارح وبحال من الاول رمضان، راه هادشي كامل كوسر. كن منين تجي l'occasion راه غيصبر عليا هو ما غنخلصوش، يا غنخصني ضروري نتسلف، حيت فيا خصني نتسلف فهمتي. راه اختي ماشي كنتسارى ولا يبقى فيك الحال ولا تقولي راه عايشه الحياة. راه الحمد لله راه حامده ربي وشاكراه. اي الناس الى بقيت فيهم ساكن وعاونوني راه عارفين علاش عاونوني، راه مرضية الوالدين وكنتقاتل غير على والديا وعلى وليدي، ما كندير حتى شي حاجة خايبة ما فيها باس. ما انا كنمشي نسافر بهم، ما انا كنمشي نزهى بهم، ما انا كنخسرهم في البلية، ما انا كنعيق بهم نشري بهم الحوايج ولا شي حاجة. يعني راه الفلوس شوفي انتي وفاش خسرتيهم، راه الا خسرتيهم غير في يعني فاش كنخسرهم انا الا تقديت لدارنا اولا مثلا خديت شي حاجة لامي محتاجاها ولا لبا ولا للدار ولا لولدي، يعني اكيد هادشي خير وكيمشيو فلوس كيمشيو في الخير، فكتكون فعلا صدقه ناجحة، حيت ما كنضيعوش شي حاجة اللي حرام ولا انايا لاباس عليا ولا شي حاجة. ويلي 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 كاين البارود. شتي بسطامي وغنمشي اختي نتقدى لي قسم الله المهمتي باش نطيبو كساعة كسكسه ونرتاح شوية اختي، ما كاين ما يدار حتى لشي ونخرج. ايوا دابا كان الكبيدات وانتم معايا. ايوا بلا ما طولت عليكم في هذا الفيديو، زيدوا مشيو تقداو الخضرة وبارك عليكم اليوم. تشارك معاكم حاجة اخرى. سخفت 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 سخفت. ماما جي شوفي واش هذاك الشيء هو هذاك ولا شي بحالاتي انا عييت. ها السميده ديال الكسكسو ما كنتيش تجيبيها؟ لا ما بديتش. شحال كيلو بركة صافي حار. ما حرمتي راه باقي. ما لقيتوش البارح، درت عا شوية القلعة هذه جبت البلدية هي اللي زوينة. البطاطا ها هي خضرة كتشهي جديدة. انا جبت هذه ديال الطايليه والعاديه وليشو. ها مطيشه ها هي خيزه. جبتي انا الدجاجة ديال هذه. عندك الدار اللي كنتقدم عندي ديما، قرعه بلديه وبطاطا حلوة. ديري لي شي وحيده في الكفتة. كاع في البرد. اختي وما ديري الدجاج، ما تقطعيش الدجاج. لا الدجاج راه دار، شوف الطنجره هذاك راه غير باغا نديرو بالصحور. نديرو شي طنجره به بصح. وهذا غديرو بالليل كيف بغيتي، وهذا ماشي دابا، خليتها لغدا ان شاء الله. هذا غادي نديرو في المكخبي، وهذا نديرو في المقلب باقي ما عندوش مع الكسكسو. صافي. ايوا صافي الله يجعل البركة. ما ناقص والو نمشي بحالاتي. علاش غتمشي بحالك؟ كنت كلشي صافي كيجري عليك. لا نمشي نخدم شوية عاوتاني. نمشي naviguer. صافي عمري نمشي naviguer خصاي عييت البنات، جاني العطش اليوم. يا راه انت كتنعسي ما كتاكليش. كليت البارح ديك مريقه شويه، صافي شربت الماء ونعست وخديت واحد البعويده. ما ردتيش انت تشربي الحليب والتمر ولا؟ ايوا ما فيقتينيش. ولا ما قلتي فيك تفيقي. التمر والحليب الفاق على ودو. عرفتي علاش؟ حيت هو اللي عيكالي عليا العطش، حيت تنفيق بكري في الصباح. تاكلي مع الصباح. بغيتي ندير الجو. ايوا صافي دابا. خليت شويه باش ما لقيتش الخبز. ما لقيتيش الخبز؟ لا فاش زعما البارح ماشي دابا. خليته، انا خديت هاد غيمات، خليت الخبزة كامله. الحمات اللي كليت شوية ديال الحليب والتمر. ايوا صافي هذا ما كان. على ريحه، الله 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 على ريحه ديال البنات. الله على ريحه، الله هاد الريحة ملي تكونوا فاطرين ما كنشمهاش، ولكن حيت انا صايمه دابا شميتها. ماما حلي، ماما حلي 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 دغيا، سخفت. اهلا وسهلا. الله على ريحه، الله. ريحه الكساكيس. واه الريحة مجهده ديال غادي نقادوها، غنمشي لقيتشيني شايف. بعد منه، كيقول لك بعد مني. راه هو قال لك بقى هاد العصير ديال الزرقاء. ليمون هذا مطحون عليه. الليمون vrai. اه vrai، ما مخلط ما والو. مزيان هذاك هو اللي كاين. جيبو جيبو، راه والله الا تخشي معايا والله. تسخر معاه يلا. في واحد. وحديتي هو. والله انا في وحديتي. ها انتم فراغ غناكلهم برا عاد نجيبهم يلا. يلا سير كل التويه. ها هو ماسك المغنيسيوم. الله يسهل عليك بنيتي، الله يسهل. جبتي من ال pharmacie هنا؟ ايوا نجيبو من عند العطار. على فين كيتباع مغنيسيوم؟ بلاش بلاش. من غازيوم اللي يقول لك. مغنيسيوم واضح. شنو مصايبين؟ انا خديت ليا هاد الله كل خير. ديلو فيبرال ولا ما عرفتش شنو هي ديال الرواح، وهذيك حلقي كيضرني، حلقي شح دير عليا. بان انا راه باقي. الله على طويجي الله. هذاك الوقت. شا. هذاك الوقت. دابا مع الحيد هذاك الاخر ديال عاوتاني هاد سميتها. هاد المقله حتى هي بابا سرقتها. وصافي دابا هذه الطريقة اللي ما عرفتش كيفاش. بدي طريقه كاينه تشربها عادي ولا ما؟ هذه راه فيها حتى فيتامين B و vitamine D. حيت هذاك المغنيسيوم ديما فما كنمشي كيخرجوا ليا الطبيب. كبسولة هذا. كيدار في الماء، كيتشرب في الماء. لا لا لا، كبسولة هي كاينه، كاينه دايرة بحال القرقوبيه ماما. ماشي دابا ما طحتيش بهذا المغنيسيوم اللي كناخذ. المهم هذا مغنيسيوم كيتسمى. ولكن هذا ريحت فيه مغنيسيوم وفيه فيتامين جوج. فهمتي؟ المغنيسيوم. على اين هو اللي كتاخذي انتيا؟ كيف هذا اللي يقولوا له مغنيسيوم. شحال كتشريه؟ اللي كيهدن ما عرفتوش انا. وراه هذا هو اللي كيهدن ماما الاعصاب وفيه فيتامين زايد، وراه فيه بزاف. صافي شتي اختي. الله يسهل عليك مصعب. امين يا ربي، امين امين يا رب، امين يا ربي، امين. الله اوليدي انا مريضه، جبت لي الدواء. انا مريضه وليدي، انا مريضه، اجي عنقني وبوسني نعاديك بلاش. عمركم شفتوا شي واحد مريض وزوين؟ هو انا. شوفوا الزين تبارك الله، واخا مريضه غزاله ما شاء الله، لا ماكياج لا والو. قبيلة كيضحك معايا الدري اللي مشيت عنده، قال شاف واحد خايتي دايرة الماكياج، وحق الله العظيم قبيلة يعني حنا صايمين، ويقول لي ايه، قال لي عاصي الله وخلع العبد، قال لي واش هادو ما تيصاموش؟ قال لي ودير الماكياج وما زويناش. قال لي شوفي الزين تبارك الله، شوف شوف، قال لي بلا ماكياج بلا والو، قال لي باش تعجبيني الطبيعي. قال لي ولي زين زين لاش مع راسك، ولكن بحال خويا عزيز عليا، فهمتوا؟ لا نضحكوا يا اختي، راه اللي زين زين بلا ماكيلاج. انت اختي وجهي ولا كحل بالشمس. حيت مريضه. اللي تخلع، تخلعتي اولي، خلعتي اولي، مالك وليدي؟ علاش خبيتي؟ لا كيتخلع من هادشي انت باش غوات. عاصفة، تخلعتي من العاصفة؟ العاصفة نصور يا ويلي، شنو هي هادي؟ دير بوم في الفيسبوك، هذا نزيدو على هاد شوية هذا. فيها الكفتة لداخل. فيها الكفتة هو شوية. البريوات داك شوية اللي شفتك. ال vermicelle. كنبغي يدي منها يديرها فوق مطيشه، ما بغاتش. ويلي على الكفار، دابزوا على الماكلة نهار رمضان والخير موجود. الخير موجود.